يلا يعطيك العافية. دي يلا نقوم ونشلح. لا لا، وينك وين بدك تشلح؟ بر حوسوا الأراضي. أول شيء بدنا نشطف، نعزل، نعسف الحيطان، في عنا كيف فوق، ونبخ تبع الحشرات ونبرك. من جود بدنا نروح على البحر، جينا على البحر. يلا جيب السلاتة، شوف السلاتة ورا. من جود جينا على البحر. بحر ولا ما بحر؟ كنتوا تنقردوا تناموا هون تندفسوا ولا لا؟ بدنا ننام ايه؟ اشوف بركتوا. يلا انتوا تحركوا، روح جيب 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 هاي السلاتة. ايه جيبوا بلش، يلا شطف، يلا اكلت لك مي، اكلت لك مي. من جود عم اقول لك بدنا نروح نسبح، جينا على البحر، اجي تعزلي انت؟ ايه جي اعزل، يلا اجيب المي. ابو الجود ليش المكيف جاي على صفار؟ طلع بده نقطة جت وتمسح لي اياه. لا تلمعه تعلميه. ايش دخلنا نحن؟ جت وكلور. هلا بعمل لك الخلطة السحرية. ايه بتحطها على الخرقة وبتمسح كله مشان يصير على بياض. احنا جايين ننظف لهم الشاليه لنبرك هي ما عم بفهم. ما شغلتي، ما يي البرادي نشح. نعم يا عليهم. نزل برادي. نزلهم اغسلهم بس واجبة. غسلهم، نزلهم. ايه ما في غسالة. اغسلهم. ولك بغسلهم على ايدي، روحي الله لا يقطعني. ولك تعال هون لا تهرب. خلاص. اشوف بركتي، ما جينا نبرك روحي، جينا نحوس مشان ننقرض على نظافة. قومي امسكي لي هالسلاتة والمساحة، يلا كنسي، يلا. اجت تبرك، ما جايين على البحر نصيف، جايين نحوس. منمسح، مننظف، ما بنعرف المنشحين اللي قبلنا ايش عاملين، بجوز ما منظفين. بنتي هذا موسم، هذا موسم يعني ما بنظفوه، بسلموا من عيلة لعيلة، بقى العيلة اللي قبلك جربانة، مأملة، ما بتعرفي. يلا حوسي. والمخدات، ولا قومي وليك، قومي وليك، لك هلا بتقبلي، قومي شيلي راسك، جيبي لي وجاه المخدات اركبهم بسرعة، جيبي وجاه المخدات والشراشف. يلا ينعن قرفكم. شو هاي؟ عملي الله لا يوفقكم، عملي عملي. بدهم غلي هدول، بدهم غلي. حطي لي مي على النار، حطي لي مي على النار. مثلا الدوانات ما بتعرفوا شي سعدان عمل عليها شي شغله، ريحه بشعه، ريحه بتقتل، خزخزه ونشح، بقع بقع. يلا تحيا النظافه. عرفوا تعلموا، واحد ما بيجي بيبرك راسا وبينزل على البحر، بيمسح بيزبط مشان توضح الرؤيه. ام جود جاي تعزلي انت ولا ايش تعملي ام جود؟ ايه جاي لا تدخل. ام جود قومي خلصينا، ايش حتنظفي لهم؟ قلت لك حوس معي. شو حوس؟ جاي نحوس لا جاي نسبح والبحر. شغلوا الغسالة، حطوا وجبة غامق. نعم. يلا يلا. ام جود لسه ما توسخ شيء. بس ام جود تعي. بركي في فسفوس، بركي في فسفوس. خلص تعي. جيبي لي بخاخ الحشرات. جيبي معي بخاخ الحشرات. لا خلص تعي امشي نروح نسبح بالبحر. ابو الجود طلي الله يرضى عليك، هذا الصف كله بتنزله وبتجلي، وهي ليفه قبل ما تحط عليها الجلي. فخر اجليهم كله كله اجلي. شلون ليش انزلهم؟ نزل كل شيء. كلهم؟ نزل نزل وكلهم اجلي لي اياهم. نحن ايش دخلنا؟ افتح الخزن فوق، افتح افتح هي. من جود ايش دخلنا؟ هدول كمان نزلهم واجليهم. كل شيء. كل شيء. ليش؟ لك مشان نستعملهم. من جود طيب خلص النهار، خلص النهار، اول نهار دافعين حقه. لك خلصني.